الحشيش يا جماعة، مش كل من هب ودب اتكلم عن الحشيش. الحشيش مش انك تغيب عن الواقع زي ما بيقولوا، ده الحشيش ده ليه فوائد كتير قوي. اهمها احنا بنشرب حشيش عشان نتعامل مع الواقع الكريه اللي احنا عايشينه، عشان نحتفظ بابتسامتنا في مواجهة المجتمع، عشان نفرفش ونزقطط، تمام؟ ولو ما حسيتش بكده يبقى اكيد في حاجة غلط، يا اما انت بتشرب بلاستيك يا اما انت ضريب مش كيف. الحشيش مش ببلاش.